السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نتكلم على لو VRD و لا بروميير بارتي اللي هي لا فواري. انني في لا بروميير بارتي غادي نتكلم على جينيراليتي سور لي روت اللي غادي يكون فيها شنو هي لانفراستركتور روتيي، شنو هي تيرمينولوجي روتيي، يعني شنو هما لي تيرم اللي كنستعملو الا كان عندنا شي بروجي روتيي، و غادي تكون مهم لي روت اون جينيرال غادي نهضروا عليهم. وبالنسبه لا دوزيام بارتي فهي غادا تكون خاصه باللي زيليمون اللي كيكونوا عندنا ان بروجي روتيي، وغادي نتكلم عليه هذيك الساعات لي كريتير جيومتريك، لي كاركتيرستيك دو باز، لي كريتير دو باز اي لي نورم جيومتريك. aussi غادي يكون عندنا الفازاج، يعني لي ديفيرونت فاز دان بروجي روتيي et les paramètres fondamentaux d'un projet routier. فهاد الشيء كامل غادي نتعرفوا عليه في لا دوزيام بارتي. وبالنسبه لا بروميير بارتي غادي تكون كتكلم على جينيراليتي سور لي روت. الوغ اليوم غادي نتابعوا لا بروميير بارتي اللي هي جينيراليتي سور لي روت. لا فواري كما كنعرفوا هي ليليمون ديال الدومين بوبليك، يعني مفتوح للعموم والصالح العام، بحيث أنها l'ensemble des voies de circulation أو بالأحرى فهي لو ريزو روتيي اللي كتكون من لي رو ومن لي روت ومن لي شومان بيتون اكسيتيرا. الوغ فعندنا جوج ديال لي كاتيجوري. عندنا لي فوا بريفي اللي هما كي appartiennent à des personnes physiques ou morales privées بحال لي اسوسياسيون، بحال لو كا ديال لي لوتيسمون فيرمي، فكنلقاوهم دي سون دي فوا بريفي اللي هما خاصين غير بديك اللوتيسمون والناس اللي ساكنين فيها، فماشي زعما العموم. اولا كنلقاو مثلا دي فوا للناس مثلا اللي عندهم دي زيسباس اللي هما كبارين وكيكون فيهم عندهم دي فوا اللي لداخل كيف ما مبين هنا في الصوره. وعندنا لي فوا بوبليك، وهاد لي فوا بوبليك اللي هما اوفرت على سيركولاسيون بوبليك فيهم دو سور. كاينه لا بروميير سور اللي هي سولون لوزاج، بحيث اننا نقدروا نلقاو ان سونتيي، نقدروا نلقاوها اون رو، لي زوتوروت ou bien les routes nationales كيف مبين في الصور اللي امامكم الان. هادشي سولون لوزاج، يعني على حسب الاستعمال ديالها. نقدروا نلقاوها ان سونتيي، نقدروا نلقاوها اون رو، نقدروا نلقاوها دي زوتوروت ou bien نقدروا نلقاوها اون روت ناسيونال. وعلى حسب ممكن نلقاوها عاوتاني سولون لا ستاتيو جوريديك، يعني واش هي تابعه لي مينيستير، بحال مثلا كاينين دي روت اللي مثلا لي روت ناسيونال و لي زوتوروت اللي هما تابعين للمينيستير ديكيبمون، وكاينين عندنا مثلا هادوك لي بولفار لي زافنيو اللي تيكونوا في الميليو اوربان اللي تيكونوا تابعين لي كومين او بيان لي كوليكتيفيتي تيريتوريال. الوغ فهنايا قلنا اني كاينين دو كاتيجوري، عندنا لي فوا بريفي اي لي فوا بوبليك. عرفنا بان لي فوا بوبليك هما اللي تيكونوا ديال الملكيه ديال دي بيرسون فيزيك او بيان دي بيرسون مورال، وعندنا لي فوا بوبليك اللي هي كتكون اوفرت على سيركولاسيون بوبليك. الوغ ندوزو الان بالنسبه لا سيركولاسيون اي ترافيك. الوغ فملي كنتكلموا على اون فوا فكان ضروري كنتكلموا على لا سيركولاسيون، بحيث ان لا سيركولاسيون اللي هي لو ديبلاسمون دو فييكول اوتوموبيل سور اون روت، يعني لا سيركولاسيون هي ديك التحرك ديال السيارات ديالنا اولا لي بوالور على هذيك لا روت ديالنا. الوغ هاد لا سيركولاسيون كيتولد عندها واحد الحاجه اللي هي سميتها الترافيك، حيت الا ما عندنا سيركولاسيون ما يكونش عندنا الترافيك، ولا ما عندناش اون روت فما غاديش يكون عندنا لا سيركولاسيون. الوغ فهاد الترافيك شنو هو المده الزمنيه. عندنا واحد المده الزمنيه مثلا ساعه، شحال من طوموبيله كدوز عندنا في هذيك المده ديال ساعه. وهاد الترافيك هذا عنده جوج ديال لي كاتيجوري. فعندنا لو ترافيك اورير اللي هو لو نومبر دي فييكول بار اور، وعندنا لو ترافيك دو بوينت اللي كنحسبوا فيه لو ترافيك في لو الور دو بوينت، اللي هي تكون مثلا ملي تيكونوا خارجين الموظفين اولا خارجين الناس، بحال مثلا عندنا على حسب مثلا كنلقاو مع 6 ديال العشيه اولا مع 4 ديال العشيه، فهاد مع الوحده قيته ديال الغدا وداكشي هادو كيتسماو دي زور دو بوينت اللي هما تتكون فيهم لو ترافيك شويه طالع بارابور للسوايع الاخرين، مع 8 مثلا ديال الصباح اولا مع 9
فهادو كتسمى اور دو بوينت اللي هو تيكون فيه ترافيك مختلف. الوغ فكما قلنا ان لا سيركيلاسيون هي لو ديبلاسمون دو فييكول، وقلنا ان السيركيلاسيون فتيكون تولد عندنا الترافيك اللي هو le débit de circulation en comptant le nombre de véhicules par une période de temps. Alors, من بعد ما تعرفنا على circulation et le trafic غندوزو l'infrastructure routière. يعني اشنو هي هاد البنية ديال الطرق اللي عندنا. فعندنا دو سور، عندنا الميليو urbain وعندنا الغاز كومباني، بحيث ان عندنا لو ريزو في الميليو urbain وعندنا لو ريزو في الميليو في لا غاز كومباني. يعني ملي تنكون داخل المدينه فكنتكلم على لو ميليو urbain، خارج المدينه فكنتكلم على لا غاز كومباني. بحيث ان في الميليو urbain كنلقاو عندنا دي روت اللي هما كومونو بحال لي بولفار اي لي زافنيو اللي تيكونوا لي كوليكتيفيتي تيريتوريال هما كي اسور لا كونستركسيون اي لونتروتيان ديال هاد لو ريزو كومونال. وعندنا لي روت urbaines اللي هما les routes à grande capacité، بحيث أن leur fonction principale c'est d'acheminer le trafic jusqu'au l'autoroute. يعني هادوك الطرق اللي كيخرجونا من المدينة حتى كنوليو نقدروا نتصلوا ديك الساعات بلي زوتوروت. فهادو هما لي روت urbaines و لي روت كومون. اذا بالنسبه للغاز كومباني فعندنا لي روت ناسيونال اللي هما معروفين بدوك لي بورن كيلومتريك اللي كنلقاوهم في الجنب ديال الطريق اللي كتكون فيه بوين كيلومتريك مثلا، وكيكونوا كنرمزوا ليهم بهداك الحرف ان واحد ان جوج، يعني الطريق الوطنيه رقم واحد، الطريق الوطنيه رقم جوج الى اخره. و تيكونوا عندنا باش كنعرفوهم هما بهذوك لي بورن كيلومتريك اللي كيف ما باينين على الصوره هنايا، كيكونوا صبوغين بالحمر وتما كنعرفوا باللي هذيك راها روت ناسيونال. وعندنا لي روت ريجيونال اللي كيجمعوا لينا ما بين لي ريجيون، وعندنا لي روت بروفينسيال اللي هما ديال الاقاليم. وعندنا ايضا بالنسبه لو ريزو ديال الغاز كومباني فعندنا حتى لي زوتوروت اي voirie rapide urbaine، بحيث ان هاد لي زوتوروت اي voirie rapide urbaine assurent les liaisons entre les villes، كيعملوا على انهم يربطوا لنا ما بين لي ديفيرونت فيل. مثلا الطريق كتربط ما بين الدار البيضاء ورباط، رباط وطنجة اكسيتيرا اكسيتيرا. اذا فهذا هو l'infrastructure routière. alors عندنا لي ميليو urbain عندنا الغاز كومباني. يعني ملي كنتكلموا على الميليو urbain كنتكلموا على داخل المدينه، وملي كنتكلموا على الغاز كومباني كنتكلموا على خارج المدينه. فالغيزو اللي عندنا داخل المدينه هما لي روت كومونو ou bien les routes urbaines، وعندنا في الغاز كومباني لي روت ناسيونال، لي روت ريجيونال، لي روت بروفينسيال و لي زوتوروت. اذا فكنتمنى يكون هادشي واضح. اذا بالنسبه بغيت نذكر بعض لي جيستيونير ديال لي ريزو روتيي اللي عندنا بالنسبه في المغرب. فهاد لي جيستيونير parmi لي جيستيونير دي ريزو روتيي فعندنا لي كوليكتيفيتي تيريتوريال اللي هما مسؤولين على لي فوا، اللي مسؤولين على لا فواري urbaine et les routes communales. وعندنا لو مينيستير d'équipement et de transport اللي مسؤولة على le réseau classé les routes nationales, routes régionales et les routes provinciales. les autoroutes du Maroc l'ADM اللي هي les autoroutes à péage. وعندنا بالنسبة للمياه والغابات اللي هي مسؤولة على les pistes forestières. وعندنا le ministère de l'agriculture اللي مسؤولة على les polygones. هذا فيما يخص les gestionnaires du réseau routier. إذن فيما يخص لا تيرمينولوجي روتيي فبغيت نذكر بعض لي تيرم اللي كنلقاوهم ولا كنسمعوهم بزاف خاصه بالنسبه للدومين ديال لي روت. فعندنا في اون غاز كومباني فعندنا واحد البروفيل كما كتشوفوا هنايا على الصوره، وعندنا في الميليو اوربان كنلقاو واحد البروفيل اون ترافير مختلف على هذاك اللي عندنا في الغاز كومباني. بحيث الاختلاف اللي كاين هو من ناحيه لي زاكوتمون، من ناحيه الفوسيل، من ناحيه لي طالو، بحيث اننا تنكونوا خارج المدينه فالطريق كلها تراب اكسيتيرا اكسيتيرا، فما يمكنش لينا نزفتوا كاع الطريق كامله. كتكون عندنا واحد لابارتي يعني اللي كتسمى
لومبريز. هاد لومبريز هذه هي اللي تتكون عندي جامعه ليا لي طالو وجامعه ليا الفوسي كما هو مبين امامكم في الصوره. فلومبريز كتشد لي من لي طالو حتى لي فوسي، حتى الا كان عندنا شي طالو اطول. وعندنا لاسيت اللي هي لا بارتي ريالمون اوكوبي بار لا روت اللي تيكون فيها لي طالو و لي زاكوتمون وحتى الفوسي. وعندنا ايضا لا بلاتفورم. هاد لا بلاتفورم اللي هي كتشكل من لا سورفاس ديال لي روت ديال لا روت ديالنا، بحيث ان هاد لي زاكوتمون شنو هما. هو ملي كتكون غادي في شي طريق ناسيونال اولا في لي زوتوروت، ممكن لك توقف مثلا على اليمين، بحيث انها تكون واحد البلاصه اللي هي مثلا فيها غير التراب اولا يقدر يكون فيها الكرافيي اولا تكون فيها شي حاجه. ومن موراها من مورا دوك لي زاكوتمون تيكون داك الفوسي، بحيث هذا الفوسي شنو هو اللي كيجمع لينا لي زو بلوفيال، مثلا الماء اللي كيتصب على الشتاء. فكتكون عندنا واحد ديفير اللي كما كتشوفوا تماك واحد لا بون ديال 2.5% اللي كتخلي لينا هذاك الماء يكون لي كولمون ديالو في ديك الاتجاه ديال الفوسي، وكيتجمع لينا داك الماء في هذاك الفوسي وكيمشي. اذا فيما يخص الشوسي فهي لا سورفاس اميناجي سور لاكيل كيسيركيليو لينا لي فييكول اللي هي كتكون سوا بلي زونغوبي بيتومينو اكسيتيرا. فهي ديك لا بارتي اللي كتكون اميناجي، هذاك كيتسمى شوسي اللي تيكون فيه دوك لي ديفيرون كوش ديالنا، كوش دو فارم، كوش دو فونداسيون، كوش دو باز، كوش دو رولمون اكسيتيرا. فهادو غنمروا ليهم ان شاء الله فيديوهات لاحقه اون ديتاي. اذا فكيف ما قلنا بان تراسي او بيان البروفيل في لا غاز كومباني كيتختلف على الميليو اوربان، بحيث اننا في الغاز كومباني كنلقاو لي زاكوتمون وكنلقاو الشوسي ديالنا وكنلقاو الفوسي وكنلقاو لي طالو. في الميليو اوربان يعني داخل المدينه فكنلقاو لي تروطوار بلاصه لي زاكوتمون. وعندنا لومبريز اصلا ايضا كتشد لينا من ليميت ديال الكونستركسيون حتى ليميت ديال الكونستركسيون كما هو مبين لينا هنا في الصوره. فما بين الدار حتى الدار الا كانت عندنا شي طريق مثلا ديال كتكون عندنا ديال 12 اولا ديال هذا، فهاديك كتسمى لومبريز. الوغ لومبريز ديال 15 ou bien l'emprise ديال 20 etc. بحيث يكون فيها لي تروطوار اي شوسي ديالنا. هادشي اللي تيكون ما كنلقاوش دي فوسي، ما كنلقاوش دي كانيفو، ما كنلقاو حتى شي حاجه. نقدروا نلقاو دي غوغار مثلا اغري، نقدروا نلقاو دي كانيفو اللي هما مسؤولين لينا على الماء ديال الشتاء باش كيمشي لينا داك الماء ديال الشتاء هذاك الكوليكتور ديالنا كيف ما هو مبين عندنا هنايا في الصوره. اذا فيما يخص les projets routiers, les phases de conception ou bien les paramètres fondamentaux des projets routiers فهادشي غادي نشوفوه ان شاء الله في لا دوزيام بارتي. شكرا لكم وشكرا على حسن المتابعه. نتلاقاو في لا بارتي الثانيه ان شاء الله.